اهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل مع بعضينا صينيه البطاطس باللحمه. بما ان البطاطس من الحاجات اللي الناس كلها بتحبها، واكيد طبعا بنحب نغير فيها وفي طعمها. هنعمل مع بعضينا صينيه بطاطس باللحمه. بس قبل ما نبتدي الفيديو، انا اسمي عفاف. لو اول مره تشوفيني اتمنى تشتركي بالقناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. وعلشان نحضر صينيه البطاطس هنحتاج بطاطس الكميه اللي انت حباها. انا مستخدمه هنا 4 بطاطسات. هبتدي اقطعهم كده زي ما انتم شايفين، ولا تخينه قوي ولا رقيقه قوي. هقطع بقى البطاطس كلها اللي معايا بنفس الطريقه. انت ممكن تزودي على حسب عدد الافراد بتاعه الاسره بتاعتك. وبعد ما هنخرط البطاطس هنبتدي نشطفها في الميه كويس جدا. تمام، بعد ما قطعت البطاطس وكده سمك البطاطس اللي احنا عايزينها في الوصفه. وبعد كده بقى هنروح للخطوه التانية. هيكون معايا بصلايه كبيره، هبتدي ان انا اخرطها. هنخرط البصلايه خرط صغيره زي ما انتم شايفينها كده معايا انا بخرطها. لو البصلة صغيرة ممكن تضيفي بصلتين. وكده شكل البصل بعد ما اتخرط. وبعد كده بقى هنروح على اللحمة بتاعتنا. هيكون معايا نص كيلو من اللحمة مغسولة كويس جدا. انا مقطعة اللحمة شبه الستيك كده. مش حابة ان انا اقطعها قطع تخينة قوي او قطع صغيرة. انا حبيت اقطعها شرايح كده زي الستيك بس على تخين شوية. هنروح بقى علشان نحضر الوصفة بتاعتنا. هيكون معايا حلة على النار، هنزل فيها بمعلقة من السمنة. وبعد كده هبتدي ان انا انزل بالبصلة. هفضل اشوح في البصل لحد ما البصل يدبل معانا. بعد ما البصلايه دبلت هبتدي ان انا انزل بشرايح اللحمه قطعه قطعه. هوسع كده وهبتدي ان انا احط قطع اللحمه. المهم ان قطع اللحمه تكون في قاع الحله. بعد بقى ما حطيت اللحمه كده هبتدي ان انا ارش رشه من الفلفل كده على وش اللحمه. مش هحط ملح دلوقتي عشان الملح طبعا بيعطل سوى اللحمه. وهنتابعها بقى كده في التقليب لحد ما اللحمه بتاعتنا تاخد لون من فوق ومن تحت زي ما انتم شايفين كده معايا. بعد ما اخدت اللون دوت بقى هنبتدي ننزل بعصير الطماطم. الوصفه دي بقى انا عايزه اللحمه بتاعتنا تبقى مسلوقه كده في الصلصه بقى اللي هي تخلي تديها طعم لذيذ وطعمها اكتر. بتخلي طعم اللحمه احلى عن ان احنا نسلقها بالميه. وبعدين هبتدي ان انا اضيف عليها قد كوبايه من الميه. وهسيب اللحمه بتاعتنا لحد ما تدخل في السوا. وهتابع اللحمه. ولما كده بقى اخدت معايا قد 3/4 سوا، هبتدي ان انا انزل عليها بالتوابل بتاعتنا. هنزل بالملح والفلفل. ما هضيف الملح هسيبها كده تاخد غلوه واحده تاني معانا. وهضغط عليها كده الاقيها ان هي تعتبر دخلت في السوا. هنروح بقى للخطوه التانية. هنجيب بصلايه كده وهنبشرها. خطوه البشر ديت بتدينا طعم احلى من ان احنا نقطع البصلايه كده وتكون كبيره شويه. مش بتبان خالص في الطعم. هنضيف بقى ملح وفلفل اسود. هضيف قد ربع معلقه من الكمون. الكمون هيديها طعم حلو جدا. وبعد كده هبتدي ان انا اقلبها. طبعا لو انت حابه البطاطس بتاعتك تكون سبايسي شويه هتضيفي شطه. بعد كده هفرد البصل في ارضيه الصينيه زي ما انتم شايفين كده معايا. وهجيب البطاطس هبتدي ان انا ارص كم واحده من البطاطس وبعد كده قطعه من اللحمه بنفس الطريقه كده زي ما انتم شايفين معايا كده. هبتدي ان انا ارص البطاطس وبعد كده هحط قطعه من اللحمه. بعد ما رصينا كده بقى البطاطس واللحمه زي ما انتم شايفين، هبتدي انزل بالصلصه كده على الوش.
بعد كده بقى هبتدي ان انا احرك الصينيه كده عشان بس الصلصه تنزل لتحت معانا، وهبتدي ان انا احط قرن من الفلفل كده قسمته نصين علشان بس يطعم الصينيه بتاعتنا، وهبتدي ان انا اغطيها وادخلها الفرن. هتاخد معانا في الفرن نص ساعه واحنا مغطينها، وبعد كده هنشيل من عليها الغطا وهنسيبها في الفرن لحد ما البطاطس تستوي. يعني ممكن تاخد معانا قد نصايه تاني، وبعد كده هولع عليها الشوايه تاخد لون من فوق، اللون اللي انت عايزه، ولو مش عايزه تشغلي عليها الشوايه مش ضروري. وبكده بقى بعد ما خرجت من الفرن زي ما انتم شايفين، انا مرضتش احمر وشها قوي لان انا حباها تطلع معايا كده عشان انا حابه يكون فيها صوص شويه. وهبتدي ان انا اغرفها زي ما انتم شايفين على رز ابيض او رز مفلفل بشعريه اللي انتوا تحبوه. اديكوا شايفين شكلها عامل معايا ازاي، بجد طعمها خطير جدا وان شاء الله هيعجبكم. انا واثقه ان شاء الله لو جربتوها هتعجبكم جدا. البطاطس مستويه قوي واللحمه مستويه خالص. وبكده دي وصفه النهارده، واستنوني في فيديو جديد، وما تنسونيش باللايك والشير لو عجبكم الفيديو، واشوفكم على خير. باي باي.